سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. Donc اليوم جيت وجيتكم بهاد la vidéo جديده. Donc اليوم حطيت لكم شوية ma routine تاع الصباح، vu que انا راني en régime وحبست قهوة حليب. على بالكم شام يهضروا على قهوة حليب et tout. Alors الصباح نوض، toujours ندير هكا قران نسمعو ولا بودكاست ولا يعني حاجة هكايا نحب نسمعها مع الصباح تبرمج لي عقلي. و en même temps راني نشوف واحد la tisane، واش نقول لكم، هايلة هايلة هايله، شريتها sur internet. Donc كيما شفتوني حطيت une cuillère ودرت لها الماء يغلي وحطيتها تتنقع، bien sûr نحطها t'infuser. ومنا جبت un pot yaourt nature، درت له اليوم الشيا، من داك نحط شيا، من داك نحط الشوفان. هذه هي. ودوك نزيد لها شوية des fruits. هنايا كانت عندي la nectarine، هنا زدت لها la nectarine. نهار يكون عندي تفاح نزيد تفاح من فوق ونزيد شوية عسل هكا باش يعطيني au moins un peu de goût sucré، فهمتي؟ Donc هذه هي، انا هذه نفطر عليها مع الصباح وناخذ وقتي، نقدر نقول لكم نص ساعة ساعة غير في la routine تاعي تاع الصباح، غير وانا نشرب tisane تي و يعني نسمع في ال podcast et tout. و toujours نشرب un verre تاع الماء كي نوض، ونزيد نشرب un verre تاع الماء قبل ما نجي ناكل، يعني نشرب tisane تي وناكل هذاك ال yaourt. Alors اليوم جيتكم ب plat تاع الحوت. شوف واحد ال plat، واش نقول لك، تجوزيه في وقفه vite fait. هبلوني ولادي: ماما poisson، ماما poisson. Maman, maman, les poissons, s'il te plaît. المهم هادي مع الصباح، imagine. Alors رحت جبت هذاك الحوت اللي كان عندي في ال congélateur وجبت به هذه الوصفة السهله. انا toujours نخلي يعني حوت في ال congélateur، كي يشري مول البيت الحوت نقسم toujours، فهمتوا؟ يشري لي هو des quantités، نقسم، نقية ونغسلو وكلش ونشفو ونقسم. بصح كي نعاود نخرجو من ال congélateur ون décongeler، نعاود نعطيلو هكا غسله خفيفة بالخل، الماء والخل، ونزيد نقطرو encore. هنا في ال plat تاعنا راح نحتاجو البطاطا، البصل، وحده حار، وحده فلفل حلو وطوماطيش. كيما تشوفوا هنايا درت à peu près واحد 7 حبات بطاطا. هنايا الثوم، كثروا الثوم، الحوت يحب الثوم. وزيدت 4 طوماطيش، وحده طرشيه وحده فلفله وزوج بصل. هنا تسحقوا العكري وتسحقوا bien sûr الكمون، الملح، الزبده، الحمار وزيت زيتون، ال thym والزعتره، ال thym والزعتره، الرند والزعتره والقارص و la moutarde. هنا اذا كما شفتوا ال plat تاعي كبير شويه، فهمتوا؟ Parce que انا ولادي هاد le plat يحبوه، يحبوا ياكلوه. Donc ديري كلش في الباسينه تاعك. شوفوا راح ندير كلش، يعني الزبدة والطوماطيش و la moutarde والكمون والزيت الزيتون والحمار والملح bien sûr، ونخلطهم، فهمتوا؟ هنايا نخلطهم، نزيد لهم bien sûr شوية تاع الماء هكا باش تجيني شغل هكايا عقيده. نزيد لهم شوية تاع الماء هكايا ونخلط نخلط نخلط ونجي ندير الحوت تاعي لداخل، فهمتوا؟ دوك هذاك الحوت ندخلو مليح هذوك les épices، فهمتوا؟ هنا راني زدت le thym و bien sûr وريقات تاع الرند. هنا ندير الحوت تاعي، نديرو direct هنا parce que ما عنديش الوقت، تعرفوا مع الصباح surtout كي ما تكونيش دايرة programme يطيحوا عليك ديري لنا حاجه. درتو هكا خفيف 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 ظريف، دخلت له كلش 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 هذاك الدوزين، خليته يتشرب هذاك الدوزين. Bien sûr انا ماشي tout de suite نروح نحطو في السنيوه، نخليه يتشرب هكا واحد au moins 10 minutes. مع الاخر شوفوا انا الثوم نديرو كي ندخلو الدوزين باش نواسيلو الثوم من الاخر. تقدروا ديروا الثوم مع الاول normal، انا نحب هكايا، كل واحد كيفاش يحب. وزدت له عصيره قارص تزيد له بنه على بنه. المهم خليته هكايا يرتاح شوية. و بعد ما ارتاح شوية نقولوا واحد 10 minutes، حطيته في الوسمو، حطيته في une assiette. وهنا شفتوا ديك الخلطة راح نزيد نكمل عليها كلش ونزيد la même chose، يعني الزبدة، الكمون، الحمار، la moutarde، نزيد زيت زيتون، نزيد bien sûr مغرفه تاع tomate concentrée، عصيره قارص. هنايا شوفوا كي عصرتها زدت قطعتها لداخل. واش نتاعي، ونزيد شوية ماء ونزيد الملح bien sûr ونخلط كيما الاخرى. خلطي مليح حتى تواسو. هنا الرند والزعتره، خلطي خلطي خلطي. هنا دوك تشوفوا حنزيد شوية ماء parce que حسيتها شغل enfin ناشفة شوية. هنا جبت عبست لها الثوم لازم parce que الحوت يحب الثوم راكو تعرفوا. ونخلط نخلط نخلط مليح هذيك الدرسه ولا كل واحد كيفاش يسميها. وهذه الدرسه راح ندير داخلها الخضرة، ما نحبش نديرها فوق زغ نستف الخضرة في ال plat ونحطها فوق الخضرة، non، انا نحب ندير الخضرة مع الدرسه هكا، ندخل الدرسه شوية في الخضرة باش نستفها في البلاطو. هنا شوفوا كش راني ندير لها، راني ندخل في هذيك الدرسه في البطاطا هذيا ومن بعد نروح نستفها في البلاطو، ماشي نستفها ومن بعد نزيد فوقها الدوزين، الفوقه تكون مليحة والتحت ما يوصلهاش الدوزين. هنا شوفوا نستفها ستفي كيما جات كلات. هنا البلاطو تاعي الله يبارك ان شاء الله راهو كبير، alors رفد لي شوية la quantité تاع البطاطا، ستفي هذه فوق هذه، هذه تحت هذه، يعني ماهيش علوم دقيقة. ومن بعد فوق هذه نزيد bien sûr هذيك الطرشيه والفلفله، البصل d'abord نزيد هذاك البصل، الطرشيه والفلفله، parce que هذوما يمشوا كيف كيف ويتبالوا كيف كيف، عندهم نفس الوقت تاع الطياب. هذا هما شتو كامل جاز تاع الدرسه. ومن بعد واش درت انا كي قطعت الطرشيه والفلفله داخل هذيك الدرسه قطعتهم لحتها كامل من الفوق. من بعد نجي نحكم la tomate نقطعها des rondelles. هنايا درت 3 حبات طوماطيش ونجي نستف الحوت تاعي من الفوق. d'accord، حنا واش نقول لكم، ما خداليش بزاف الوقت، كانت واقيلا ك10 تاع النهار، شتو الفطور 12، 12:30، الوحدة maximum. هنا كانت 10 باش تفهمي بلي توجديها في وقفه، ما يديلكش بزاف vraiment الوقت، parce que الحوت منقي واجد في ال congélateur والخضره بالخف تنقيها. هنا كيفاش نغطي انايا من فوق البلاطو؟ انا ال papier هذا ورق الطهي نشمخو ونعاود نفتحو باش يعني يجيني مليح فوق ال moule، ونزيد ندير لها الالومنيوم من الفوق. هذه يعني راني نشرح برك المبتدئات، على بالي بلي تعرفوا. هنا بعد ما يعني شميت ريحه الطياب شوية خرجته لقيته مازال، زدت درتلو، زدت عاودت رجعته لل four. المهم انا الطياب تاعو دالي واحد السويعه، سويعه سويعه و15 دقيقة maximum. شوفوا مع الاخر تجي بنينه بنينه بنينه، زدت لها رشه تاع المعدنوس جات هايلة. من بعد العشية direction لل parc، ديت وليداتي، كان الحال شباب، كانت شوية سخانه، يروحوا يبردوا شوية خاطرهم، يروحوا ينحوا شوية ضيقه الخاطر. يا الامهات ادوا ولادكم يلعبوا. شوفوا هنا ديت لهم غير les trottinettes. واش نقول لكم، ملي وصلوا لل parc وهما دور دور دور، لعبوا لعبوا لعبوا، خملت لهم هكا واش كتب ربي سبحانه، وجوزوا une soirée الله يبارك ما شاء الله. وهنا لحقنا لنهاية الفيديو. نقول لكم حبيباتي ما تنساوش تدعموني باشتراك في القناة، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وإلى الملتقى، سلام.